باختصار زي ما قال نيل راكهام في أيوة. الكتاب بتاع سبين سيلينج، ان الاغلاق هو نتيجه كل اللي قبله. ايوه فانا مثلا لو ما حلتش على الاعتراضات خلاص مفيش اغلاق. انا بقول للبياع انت حتى انا بعد ما اقفل كل الاعتراضات مع العميل بفضل بحاول اطلب من العميل يعترض تاني. مش بطلبه يعترض، بقول له في عندك سؤال في حاجه سؤال تاني، في حاجه تانية. لاني لو ما حلتش اعتراضاته دلوقتي وقفلت عليه دلوقتي وهو لسه عنده اعتراض جوه اللاواعي بتاعه مشكله اكبر، بتبقى كارثه. صح. بقول لحضرتك حتى لو اشترى ومشي هتبقى كارثه اكبر، لانه بيجي له حاجه احنا كلنا كبني ادمين بيجي لنا حاجه اسمها ندم ما بعد الشراء. صح. ندم ما بعد الشراء وعندي اعتراض لسه ما اتحلش كده هاجي قنبله موقوته عايزين نرجع وارجع وارمي في وشك واتخانق والكلام ده حتى في العقارات، يعني مش يعني العقارات في كل حاجه. ده بالعكس، ده فيش الريجريت بيبقى لما المبلغ بيزيد بقى الندم بيزيد. بالظبط كده. فهو الفكره ان انا محتاج احل اعتراضات صح عشان اقدر اقفل صح.